السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ زين ان شاء الله. اليوم جيتكم بمقلب جديد اني راح اسويه بمحمد. Okay، صار وين مسوي المقالب، بس هذا المقلب كلش حلو. راح اسويه بمحمد اساس يطلع ويا اخوي، يسافر يروح مكان ويا بيت جده. فهسه راح اقول له ان محمد ما راح يسافر، ابراهيم ما راح يطلع، راح يبقى يم ابراهيم. زين، هو طبعا حيل متعلق بابراهيم، محمد حيل متعلق بابراهيم، ويجي يطلع وياه بيت جده، يروح يعني يروح منه يجي وياه. بس ايش راح اسوي؟ راح اسوي المقلب انه ابراهيم باقي يمي ما يروح. Okay، شوف محمد، ردة فعل محمد شنو بالله وياي، ظل نشوف المقلب سوا. ايش قاعد تبكي؟ تعال، ايش بيك؟ ايش بيك تبكي؟ ايش بيك تبكي؟ ايش بيك؟ تعال. محمد مشى عليه المقلب وزعل وضاج وطفرت روحه وما عايف ما يبدل، تعلق حيل بابراهيم. Okay، وهذا ابراهيم قدامه. ابراهيم، ابراهيم. Okay، مشى المقلب على محمد. زين، نام، سوي نفسك نايم نايم. يلا، ايش بيك محمد؟ قول لي، ها، ايش بيك؟ ارفع راسك علي، ايش بيك بابا؟ وعلي، ايش بيك؟ ايش بيك؟ ليش تبكي؟ ليش تبكي؟ يعني وين اذا هسه اخوي يدري على بلاي ما يدري يروح وياك، يعني شلون ما يدري يروح وياك؟ يدري على بلاي؟ ها، جاوبني، يدري على بلاي؟ بابا علي، هسه ليش مغمض عينك وقاعد تبكي؟ ليش؟ بس قول لي ليش؟ ها، قاعد تعارك وياه انت؟ ها، مو تحبه انت؟ ليش تعارك وياه؟ مو انت خاف تعارك وياه يتضوج ما هذا الشيء. يبا علي، بس ليش قاعد تبكي؟ ليش وزعلان وحزين؟ ايش بيك؟ ها؟ بس بابا علي، ليش قاعد تبكي؟ بابا علي، ليش؟ ها؟ ليش حبيبي؟ ليش؟ غير تتضوجه؟ غير تتضوج ابراهيم؟ ها؟ غير تتضوجه؟ وليه هاي؟ غير انت تضوج ما نقدر وياك؟ غير اقول لك، غير انت تضوجه ابراهيم، تعارك وياه هاي ما يقدر ياخذ راحته من وراك، تعارك وتبسطه، تبسط بيه، تضرب بيه، قاعد تكون بيناتكم، ليش؟ ها؟ جاوبني، جاوبني، ليش؟ بس قول لي ليش تعارك وياه؟ زين، ليش؟ ليش تعارك وياه؟ ها؟ ليش؟ حمودي، بابا علي، ليش تعارك وياه؟ يوم تتعارك وياه ما يريد يجي وياك، يعني يقول بس يتعارك وياي يتعارك وياي، وين اقدر اخذ راحتي؟ ها؟ يعني ليش ما تريد تروح وياه؟ هسه هو ضاج وطفرت روحه، ها؟ ليش؟ ليش؟ جاوبني، يتعارك وياك؟ ليش تعارك وياك؟ ها؟ ليش تعارك وياه؟ انت بابا علي، ليش تعارك وياه؟ ها؟ جاوبني، هسه بابا علي، جاوبني، ليش تعارك وياه؟ ها؟ ليش تعارك وياه؟ ها؟ هذا، ها، هذا يوسف الزغنوني. هسه شلون؟ ترجع تنام؟ حمودي، هذا كان مقلب. محمد طبعا محمد صدق قاعد يبكي، يعني مو كذب والله العظيم قاعد يبكي، ولحد هسه ما نعرف انه هو المقلب، بس اتفقنا اني وابراهيم، وابراهيم يسوي نفسه نايم وزعلان من عنده. زين، وهذا هسه محمد قدامكم. حمودي، حمودي، صادوك بالمقلب لو لا؟ تعيش تاكل غير المقلب، تعيش تاكل غير المقلب. بالعكس، ابراهيم يريد يروح وياك ويريد يطلع، بس هذا اتفاق بالماني وابراهيم نسوي مقلب، لان هواي صار ما مسوي مقالب، حتى نطلع على يوسف لان ضوجنا ما يخليه يسولف. وهذا حمودي قدامكم. حمودي، ليش الدموع؟ ها، مو عليه، ما هنا عليه، ما عليه. شو تقول هذا المقلب؟ ها، المقلب حمودي، باوع الناس يباعوك، شو تقول لهم؟ يقول مقلب، هذا مقلب حلو ولا لا؟ ها؟ صار يقول نفسه المقالب، جاوبني، قد صار ايش قد ايش قد؟ بابا علي ابراهيم، ابراهيم، شلون مقلب؟ حلو. ها؟ حلو. اكو هيك مقالب؟ احنا مسويه على كيفنا، بس محمد نزع مالته التيشيرت وما يقبل يبدل وقافل فردنا وقافل على القضيه. وهذا محمد قدامكم. يلا حمودي، قول لهم هلا، قول لهم ما مشترك بالقناة يشترك. كل ما هو جديد قناة طاهر برشلوني. يلا. تخلف منك حتى. يلا حمودي، قول لهم bye bye. حمودي، قول لهم bye bye. يلا هاي شباب، المقلب نجح 100%. okay، هذا صار لنا مسوي مقالب، وهسه بعد شوي راح نقول له المقلب. صدق فرط نوم، قام يبكي يبكي دموع دموع. كل ما عليكم اشتراك قناة طه البرشلوني، فعل الجرس واشترك. اذا ما مشترك فعل الجرس، subscribe واشترك حبيبي. okay، من ثواني ونروح له. حمودي، يلا يلا حمودي، يلا حمودي، قول الما مشترك بالقناة شو يشترك. بوا علي، سلم عليهم، سلم عليهم، سلم عليهم، سلم عليهم. لا، الناس تحبك، تبان عليك. سلم عليهم، سلم عليكم، قول لهم هلاو، قول لهم انتظرونا، مقالب جايه، انتظروا مقالب جايه. هذا هلا صار ما مسوي مقالب. هذا حمودي قدامكم. ابراهيم، شو رايك المقلب اللي سويناه محمد؟ لقطة لقطه.